10. أنا اسمي سندس من مضايا، عمري 14 سنة. كنا حابين إنه يكون برمضان السنة أحسن، إنه يكون جايب بيننا كان أكلات طيبة أكتر مثل العصير وفي التمر والفواكه المبقية غير اللي بتطلع عنا. وحابة أقول لكل العالم كل سنة وأنتم سالمين وكل عام وأنتم بخير، وإن شاء الله تكون السنة الجاية أحسن ويكون فك الحصار عنا. أنا اسمي براءة، عمري 12 سنة، وجاء على بالي أكلات برمضان، لحمة وخضار وفواكه وعصير، وأقول للعالم إنه كل عام وأنتم بخير، وإنه يكون رمضان الجاي أحسن من هذا ويكون فك الحصار عنه. شو اسمك أنت؟ علي. قد إيه عمرك؟ 4 سنين. من وين أنت؟ طيب علي، شو جاي على بالك تاكل برمضان؟ بيضات ولحمة وزيت وزيت وزيت. طيب مو جاي على بالك تاكل مكدوس؟ بلي. مرتديلا؟ ايه. شوكولا؟ الطب الصعب. شو؟ الطب الصعب. منها كذا.